السلام عليكم. معاكم شيف فاطمة أبو عثمان من أكلات طاطا. النهارده بنعمل طريقة عمل الكبدة البلدي. طريقة سهلة وبسيطة خالص، ما تاخدش معاكي وقت خالص على البوتاجاز. المقادير: أنا معايا نص كيلو كبدة، ومعايا طماطم، ومعايا فلفل رومي. طبعا لو عندك فلفل ألوان أحمر وفي أصفر وفي أخضر، أنا ما عنديش إلا الأحمر بس والأخضر. وعندي بصلة متقطعة، وعندي معلقة توم مفرومة. أما بالنسبة للبهارات عندي ملح، فلفل، كمون، جنزبيل، كزبرة ناشفة، وعندي معلقة صغيرة، أو اللي ما بيحبش القرفة خليها ربع معلقة صغيرة، وعندي بهارات مشكلة. دي كل المقادير اللي هنعمل بيها الكبدة البلدي النهاردة. أول حاجة الكبدة اهي بعصر عليها الليمون، علشان طبعا بعصر الليمون علشان زفارة الكبدة. بعدين اقلب الليمون مع الكبده علشان ما يبقاش فيه اي زفاره خالص في قلب الكبده. بعد كده بحط كل البهارات اللي عندي اللي انا قلت عليها كلها، بحطها على الكبده. واسيبها فيها شويه 5 دقايق كده على ما اعمل البصل على النار، تكون هي شربت من التتبيله بتاعتها، وارجع لكم تاني. دلوقتي انا جبت الطاسه اهي، حطيت فيها حته زبده، وبعدين هنزل عليها بالبصله اللي انا مقطعاها ديت الحتت صغيره. لحد ما تدبل خالص البصله، مش تدبل قوي يعني، تبقى مديه على اللون الاصفر كده. بعد كده هنزل عليها بالكبده لما تدبل شويه. ادي كده البصل دخلت على اللون الاصفر، التتبيله بتاعتها يعني تبلت شويه. بعد كده هنزل بالكبده اللي انا حطيت عليها كل البهارات وعصير الليمون. نفضل نقلب فيها. طبعا هي اصلا الكبده ما بتاخدش وقت على النار، فاحنا بس بنعمل لها تشويحه مع البصل. واحط عليها معلقه الثوم المفروم، عشان طبعا انتوا عارفين ان الكبده بتحب الثوم. انتوا شامين ريحتها؟ انا شامه ريحتها دلوقتي، ريحتها جميله طلعت، عشان عصرنا عليها معلقه الليمون او معلقتين الليمون، وحطينا البهارات. بعد كده احط معاها الفلفل الرومي اللي عندي اللي انا مقطعاه. على فكره اللي عايز يحط عليها برضو الفلفل الحار يقطع عليها، بس طبعا لو انت عندك اطفال صغيرين وهتاكل من الكبده فبلاش، عشان ما تبقاش حاره عليهم.
انا بس استكفيت ان انا حطيت الفلفل الرومي الالوان، لكن ما حطيتش الفلفل الحار معاهم. وبعد كده هحط معاهم الطماطم اللي انا مقطعاها. تمام كده انا حطيت كل حاجتها. هسيبها بقى مع نفسها، هوطي النار عليها شويه بس مش كتير يعني، لان انتوا عارفين زي ما قلت لكم الكبده ما بتاخدش وقت على النار. هسيبها بس شويه على النار على ما اروح اعمل معاها مكرونه بالصلصه. انا عامله جنبيها النهارده مكرونه بالصلصه. هسيبها على النار تستوي وارجع لكم تاني. بصوا انا سبتها شويه بس لحد ما عملت مكرونه الصلصه. تمام، شايفين هي كده خلاص استوت. دلوقتي بقى انا هقدمها في طبق التقديم مع المكرونه بالصلصه الحمراء. ويلا تعالوا نشوف مع بعض. هقدمها واغرفها وارجع لكم. ادي هنا الكبده بعد ما استوت وقدمتها في طبق التقديم. تمام، ادي الكبده زوقتها بالبقدونس والشبت، وادي المكرونه بالصلصه عملتها لولادي المكرونه الصغيره. وان شاء الله تكون وصفات النهارده عجبتكم، تكون عميل الكبده يكون بسيط وسهل. ومتنسوش اذا عجبكم الفيديو متنسوش اللايك والشير، وان شاء الله اشوفكم الفيديو الجاي.